هلو حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلون صحتكم؟ يا رب تكونون زينين وبالف الف خير. وياكم سعاد ورام. حبايبي، اليوم الحلقة راح تكون عن نعرفكم اول شيء عن ارام، وثاني شغله خلوكم ويانا نشوف ايش راح نختار له من ملابس. ولا تنسوا الاشتراك وال like بالقناة. ويلا نبلش الفيديو حبايبي. واليوم اني ال style مالتي كله كابوي، رامة الكابوي هذا ويا هذا الكابوي، هيجي لبسي كان اكيد طالعه حلوة اكيد. انا هذا ال style مالتي اليوم ابيض وجينز كابوي حلو. حبايبي، وانا اليوم حذاء ابيض ويا ال style مالتي. وانا اليوم حذاء احمر ويا ال style مالي. ليش تقلدني؟ شلونكم حبايب؟ شو اخباركم؟ حابب اعرف عن نفسي، اني اسمي ارام وعمري 26 سنة وعايش بكندا، وحبينا فتحنا هاي القناة انا وسعاد عمود نقدم لكم الشيء الحلو و نصايح، اشياء كل شيء مفيدة. حلوة، ايه، ومقالب. فنتمنى نتمنى تكونون منكم من عائلتنا تصيرون وتشتركون بالقناة، وإن شاء الله تعجبكم الشغلات اللي نقدمها ومفيدة. ان شاء الله. مرخصتك شويه. على فكره، ارام جدا ما يحب الشهرة ولا يحب التصوير ولا يحب الصور، بس طبعا انا شريد لازم يصير. أكيد راح تصير بس. إن شاء الله. إن شاء الله. ان شاء الله، باذن بفضلكم الله. طبعاً. بفضلكم انتم ودعمكم اني راح تصير القناه. بس حابة اقول شغله قبل لا نبلش الفيديو، اني اتمنى انه شوية تصبرون على ارام، لان مثل ما قلت لكم ما يحب الشهره، يكون متوتر وهواي. شوي شوي. شوي شوية راح يتعود على الكاميرا وكل شيء يتحسن. ويلا خليكم ويانا، وان شاء الله الفيديو يعجبكم ونشوف ايش راح يصير. يلا ويانا. يلا. تعالوا. bye. خسارة أو حبيبي مو لعب رأي الصراحة شطارة قلبك وفي اخبار. راحت باله. هي شغلة، أنا من أفتح الباب ما أنتبه على السيارة اللي بصفي، so صار أرام هو يبعد لي السيارة من الحالة، مو أرام؟ إيه، لازم يعني طير السيارة مال العالم بسرعة بسرعة. هذه طبعا اجينا لهذا المحل تايجر، بس للأسف باعوا السيارة، فراح نوقف ونشوف. حبايبي، طبعا واخيرا خلص السرة، كنا منتظرينه وسفدنا للمحل جاين تايجر، شو اسمه؟ كان تاجر. جان تايجر اسمه، وبي مال ولد وبنات، وطبعا انا اكيد ما راح اطلع اذا ما راح اخذها يعني. رخصتها وصلنا له، وهذا نشوف ملابس مال زلم، وهي يمكن ما خليها تاخذ لان هي عندها ملابس هو اكثر مني. لا، أنا لازم اخذ. يلا خلوكم ويانا حبايبي. وصلنا على قسم الرجال، انا مبلش يدور. شايفين ملابس كلش حلوة. تقول لي انت حلوة، شكرا. okay، so شايفين كم شغلات حلوة. so هسه راح نختار، بس ما نعرف هسه بسبب الكورونا فايروس راح نقدر نقدر؟ ما راح نقدر. عندنا القسم وآرام ما حب اي شيء بيه، so راح نفوت على القسم الثاني. هذا القسم الثاني، تعالوا ويانا. تعالوا ويانا، خلينا نشوف اذا اكو شيء حلو. طبعا آرام اخذ اللي يريده، okay، so وبعدين غدنا نطلع، قلت له غشاش، وانا بعد عرفتها ما ينسيني. جبت لها. بس ما انسى اني ملابس تنسى، عمي. بس ما شلون؟ نسيت. no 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 no. ما يصير ابدا. قسم البنات شايفين، بس مشكلة أنا ما يعجبني هنا أنا هواي شغلات، لأن أكتريتها قصار حبايب قلبي، تونا خلصنا مشتريات، وإن شاء الله بس نرجع البيت نرويكم شنو اشترينا. خلينا نروح نشوف الثاني. حبايب، هذا style الثاني، شو رايكم به؟ وهي التيشيرت، الحذاء، الجنس، حلو. نروح نشوف الثالث. طيب okay، قبل نشوف الثالث، مريح؟ مريحات وحلوات. والحذاء، عفوا، مريح؟ حذاهم مريح، حلو. okay، ويلا نشوف نشوف الثالث. اللبس الثالث. حبايب، هذا اللبس الثالث، اكتبوا لنا بالتعليق يا هو الاحلى. هذا التيشيرت الرابع، واعطوني رايكم به بالتعليقات. هذا اخر واحد، ولا تنسون تكتبوا لنا بالتعليقات يا هو الاحلى، واعطونا رايكم الشخصي. اي حبايبي، مثل ما شفتوا ستايلات ارام، بعد ستايلات ارام اني اخذت هذا، شنو رايكم بيه؟ حلو صح؟ يخبل. واخذت فالينتين حفر همينه، بس هذا كلش صراحة حبيته، حبيت لونه همينه. so كتبوا لي بالتعليقات اذا حلو او لا. وهيك حبايبي نكون وصلنا لكم بنهاية الفيديو. شكرا للمشاهده. وان شاء الله المرة الجاية نشوفكم باحلى فيديو.